وسع الرزق على من شاء ويسر وزيقه على من أراد وعمر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. غني عن العالمين لا يسأل عما يفعل أبدا خلقه قبل أتيه فقال هذه ولا أبالي إلى الجنة وهذه ولا أبالي إلى سفر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى فقدر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وسع الرزق على من شاء ويسر وزيقه على من أراد وعمر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. غني عن العالمين لا يسأل عما يفعل أبدا خلقه قبل أتيه فقال هذه ولا أبالي إلى الجنة وهذه ولا أبالي إلى سفر. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعالى فقدر وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.